دارت قناة LCI الفرنسية حوار مع كاترين كولونا وزيرة الخارجية الفرنسية. في هذا اللقاء هضرت على بزاف المواضيع، منهم المغرب وال polémique اللي ناضت على المساعدات ما بعد الزلزال وعلاقة ماكرون والملك محمد السادس والمجية ديال الرئيس الفرنسي لبلادنا. وقالت كولونا أن المسؤولين ديال البلدان بجوج ماشي الحكومة المغربية، كاين فرق. وهضرات كولونا على ال polémique اللي ناضت حول أسباب عدم قبول المغرب المساعدة ديال فرنسا بعد الزلزال المدمر اللي ضرب الحوز نهاية الأسبوع اللي فات. وعاودات كدات أن إصدار أحكام على القرارات المغربية السيادية وربطها بمواقف دبلوماسية كان حارج للبلدين. العلاقات المغربية الفرنسية قديمة، وقالت كولونا أن المسؤولين ديال البلدين هضروا غير عاد على الزيارة ديال ماكرون للمغرب. وضافت الوزير أن الرئيس الفرنسي عنده دعوة من الصيف باش يزور المغرب، ولا شك أنها خصها دار دابا، ولكن ما حددتش المسؤولة الحكومية الفرنسية التاريخ، قالت غير غيمشي للمغرب فاش غنلقاو الوقت. وفاش سولها الصحفي واش العلاقة بين المغرب وفرنسا بصح ماشي تالهيه، جاوبت الوزيرة وقالت الجورنالات هما اللي كيكتبوا هاد الشيء ماشي الحكومة المغربية، وكاين الفرق.